السلام عليكم، مرحبا بعشاق جلابة الأمازيغية الحرة وعشاق الزي التقليدي الأصيل أينما كنتم، داخل الوطن، خارج الوطن. هذه المرة من بزو إلى تمارة عند السي عزيز. مرحبا بك بالصحة والراحة. جلابة اللي اختارتي من عندنا، وهذا client زبون يعني مدة طويلة كياخذ، تبارك الله، كيعشق جلابة البزيوية. كما كنتكلموا على الزبناء ديالنا دائما كنقولوا بأن الخياطة كتزيد واحد البصمة نهائية أو تكميلية للجلابة البزيوية، خاص تكون يعني شي حاجة راقية. كما كتشوفوا معنا السفيفة بوزة مرمى، خياطة خماسية، العقاد ديالها بلديين، خماسية في الهبطة، والفصالة ديالها راه راقية أحسن ما كاين. يعني واحد النظرة اللي كتجي ممتازة في الجلابة النهائية اللي هي كتبقى ملكة الزي التقليدي وأحسن ما كاين في اللباس التقليدي تقريبا في العالم، شي حاجة عالمية. الكتيفات ديالها بالنجيمات بالشبيكات ديالها، وكماين درنا ليها السفيفة أو من الداخل هي والقب، شي حاجة simple زوينة راقية، ما كاينش قوة ال charge، حنا ما عندناش هداكشي نهائيا. والجلابة البزيوية معروفة الحمد لله، بالأخص الناس اللي كيعشقوها راه بأنها كتخدم باليد منسج وبمواد طبيعية. أي استفسار ما عليكم إلا تواصلوا معنا على الرقم ديالنا 06 52 15 130 64. ومرحبا بجميع الزبناء ديالنا. التوصيل متوفر دائما داخل الوطن وخارج الوطن. الموقع ديالنا اللي كيسولوا علينا الزبناء في les commentaires كاين في بزو اقليم ازيلال، يعني الموقع الوحيد اللي كتخدم فيه جلابه البزيويه الحره. ومرحبا بالجميع.